Donc, normalement, on essaie de dakhlo. Sar, Youssef, normalement, on essaie de dakhlo. B. Donc, نبداو. Donc, il y a examen type. اليوم حبيت نعملو فيه primitive من الأول. Exercice sur les primitives. Puis l'exercice de tout ce qui est fonction de variable. On a convexité, point critique, je m'en ai fonction implicite, formule de Taylor, l'équation de la tangente, du plan, ou sphère, ou quoi. B. وديما l'exercice الاخراني على l'optimisation. باش نبداو باl'exercice 1. Donc on donne f de t. Donc c'est une fonction qui dépend de t. Donc 4t carré moins 2 sur t carré moins 1. Donc là, bien sûr, domaine de définition. Les t carré moins 1 est différent de 0 et t différent de moins 1 et 1. B. ديما انتوما التيب نتاع les exercices نتاعكم في البريميتيف ديما باش يكونوا هكا على ديكومبوزيسيون ليليمون سامبل. دونك ديما باش يعطيكم une fonction qui dépend de t. بعد يقول لك طلع لي لي ريال a و b و c. بعد ينجم يعمل une intégration par partie والا ينجم يعمل changement de variable كيما ينجم يعملهم نصوص. ب. دونك لهنا عندنا f de t c'est égal à plus b sur t moins 1 plus c sur t plus 1. Donc, هذه هي décomposition l'élément simple. Décomposition هذيا ديما يعطيه لك حاضرة نتوما في les types des exercices نتاعك. وديما première question كيفاش نطلعوا les réels A ou B ou C. Donc là فما deux méthodes باش نبداو بالpremière méthode. Donc هذه la correction. Donc أول حاجة حبيت نفكر هكا un petit rappel sur les primitives. Donc, nous avons les primitives. Primitive de 1 est x, primitive d'une constante a c'est ax, x c'est un demi-x carré, x carré inter x au cube, x puissance n dans le cas général 1 sur n plus 1, x puissance n plus 1. Donc, dis-moi la puissance dit d'un 1, l'autre au faux. 1 sur x c'est ln de valeur absolue de x. علاش خاطر ديما لان لازم في وسطه يكون ستريكتومون بوزيتيف. هذاك علاش الاكس لهنا ما نعرفش اسكو بوزيتيف ولا نيجاتيف. هذاك علاش ديما نزيدو فالور ابسولو. primitif de 1 sur x carré c'est moins 1 sur x. 1 sur 2 racine du x c'est dérivé de la racine du x. Exponentielle bien sûr exponentielle. Exponentielle ax c'est 1 sur a exponentielle ax. A لهنا c'est une constante. Par exemple l'exponentielle de x 1 sur 2 exponentielle de x. Kif on a des opérations sur les primitifs. Donc, on a primitif de u' sur u, et ln de valeur absolue de u. Kif u' fois u à la puissance n, 1 sur n plus 1, u à la puissance n plus 1 plus une constante. On a z de u' sur u carré. Bon, ça le moins 1 sur u. C'est une faute de frappe. On a u' fois exponentielle u, c'est exponentielle u. Ok, donc à peu près les primitives. Je vais me dire la fonction interne. Donc, il y a f de t, c'est 4t carré moins 2 sur t carré moins 1. Et les décompositions حاضرة interne. Il m'a attiré le كيفاش توا باش نطلع؟ نعم. فما question؟ باهي. كيفاش توا باش نطلع les réels A, B et C. ديما الميثود اللي يخدموا بها بروفيتكم الكل ديما يحاول il va réduire même dénominateur. ديما يحاول باش يوحد المقامات ومن بعد يعمل identification. دونك لهنا الدينوميناتور كومان تاعنا اللي هو bien sûr t moins 1 fois t plus 1. Donc t moins 1 fois t plus 1 de la forme a moins b fois a plus b. Il y a a au carré moins b au carré. Donc t moins 1 fois t plus 1, je dis que t carré moins 1. a moins b fois a plus b, je dis a au carré moins b au carré. Yani t au carré moins 1 au carré, il y a moins 1. Donc c'est le dénominateur commun. Ok? Donc directement, là, qui باش نوحد المقامات. A باش نضربه normalement في t moins 1 fois t plus 1. Donc directement, باش نضربه fois t carré moins 1 directement. Donc A باش تضربه directement fois t carré moins 1 plus. لهنا الدينوميناتور نتاع ال b هو t moins 1. Donc شنو ناقصو باش يولي t carré moins 1 ناقصو t plus 1.
Donc le b نتاعنا باش نضربوه في t plus 1. OK plus c le dénominateur نتاعو هو t plus 1 ناقصو bien sûr t moins 1. Donc c نضربها في t moins 1. من بعد نعمل juste développement. Donc a fois t carré c'est at carré moins a plus b fois t plus b plus c fois t moins c. C'est bon? Et sur t carré moins 1. B. بعد شو نعمل؟ نحط les t carré مع بعضهم. اش قلت لي؟ مش اسمع فيك اش قلت لي؟ تسمعوا فيا سافا؟ Oui, monsieur. فيك هاي مسيو. Donc نعمل a t carré moins a plus bt plus b plus ct moins c. Après نحط les t carré مع بعضهم كيف فما les t مع بعضهم ولي constantes مع بعضهم. Donc a t carré. Donc لهنا اللي مضروبين في t عندنا ال b وعندنا c. Donc نكتب b plus c le tout fois t. Les constantes اللي قعدوا لي وحدهم عندي moins a عندي plus b وعندي moins c. Voilà. OK. Bien sûr, نكتب à gauche l'expression تاع ال f de t اللي عطاها لك من الأول 4t carré moins 2 sur t carré moins 1 ولهنا باش نعمل identification. Donc كيفاش نعمل identification؟ نشوف لهنا نشوف الكوفيسيون اللي مضروب في t carré اللي هو a الكوفيسيون اللي مضروب à gauche في t carré اللي هو 4. Donc par identification a égale à 4. OK. من بعد الكوفيسيون اللي مضروب في t c'est b plus c. لهنا ما فماش t. كيفاش تنحى t؟ Donc ce qui est sûr مضروب في الزيرو. Donc لهنا ما فماش t. Donc le coefficient تاع t لهنا c'est 0. Donc b plus c c'est égal à 0. OK. لهنا الكونستانت اللي قاعدة وحدها اللي هي moins a plus b moins c. لهنا شكون الكونستانت اللي قاعدة وحدها؟ moins 2. Donc moins a plus b moins c égale à moins 2. OK. B. Donc طلعنا ال a اللي هي 4. b plus c égale à 0. Et moins a plus b moins c égale à moins 2. Donc لهنا نعوض ال a بال 4. مع سيني moins باش تجينا moins 4. OK. Donc لهنا l'équation 2 l'équation 3 راه اللي فما c ou moins c. Donc نجم tout simplement نعمل la somme. نجم نعمل 2 plus 3. Donc c moins c كي باش نعمل la somme باش يتنحى. b plus b باش تعطينا 2b. ال a هذايا عوضتها بال 4 مع سيني moins 4 égale à moins 2. Donc moins 4 باش نزوها من غادي باش تولي لنا 4. 4 moins 2 égale à 2. Donc 2b égale à 2. Donc b égale à 1. D'accord. Donc بعد ما تطلع ال b عوض في اي équation que ce soit l'équation 2 ou l'équation 3 باش نعوضوا ال b بال 1. Par exemple في l'équation 2 1 plus c égale à 0. Donc c égale à moins 1. وهكا tout simplement طلعنا les coefficients ال a ou le b ou c. واضحة la première méthode? Oui, monsieur. Oui. باهي توا باش نتعداو deuxième méthode. Deuxième méthode تنشوفوا ساعات في des exercices يكون كي باش تعمل باش توحد المقامات الخدمة باش تكون طويلة برشا. وقتها نولي نستعمل la deuxième méthode اللي هي أقصر برشا. في الكا هذايا les deux méthodes presque كيف. باهي نشوفوا deuxième méthode. Donc deuxième méthode 4t carré moins 2 sur t carré moins 1. باهي شوف باش نعمل هنا. لهنا باش نحاول نظهر t carré moins 1. علاش لهنا؟ خاطر لهنا كان تلاحظوا الكوفيسيون ولا الدوغري نتاع البولينوم الفوقاني ça c'est un polynôme هكا ولا شنو هي الدوغري نتاعو؟ الدوغري نتاعو 2.
خاطر تي كاري وهذا ان بولينوم دو دوغري 2 دونك زوز عندهم نفس الدوغري كي باش تعمل لا ديفيزيون كي باش تقسم هذا على هذا باش تلقى الكوفيسيون هذا 4 ساعات يجينا الدوغري هذايا سوبيريور الدوغري نتاع النوميراتور سوبيريور على الدوغري نتاع الدينوميناتور يعني حتى كي باش تقسم باش تجيك مثلا كان هذا الكوفيسيون تاعو جانا تي على بيسونس 3 وهذا تي او كاري دونك الدوغري نتاع الفوقاني باش يكون 3 الدوغري نتاع الدينوميناتور سي 2 كي نحي الدوغري نتاع النوميراتور موان الدوغري نتاع الدينوميناتور باش يقعد لي دوغري 1 يعني باش يقعد لي ان بولينوم كي نعمل ديفيزيون باش يقعد لي ان بولينوم دو دوغري 1 يعني باش يقعد تي دونك لهنا باش تلقى كلكو شوز فيها تي باهي لهنا نشوفوا الديكومبوزيسيون تاعنا ديما نحاول نطهر التي كاري موان 1 في النوميراتور دونك نكتب 4 خرجت 4 اون فاكتور كتب تي كاري موان 1 وكان جاتك تي كاري موان 2 تكتب تي كاري موان 2 تي كاري موان 3 تكتب تي كاري موان 3 تي كاري بلس 2 تكتب تي كاري بلس 2 باهي كتبنا نفس الدينوميناتور تي كاري موان 1 ف 4 من بعد نعمل ان ديفلوبمون ونشوف شنو يقعد ناقص باش نجم نلقى موان 2 باش تولي هذايا قد هذايا بيان سور باهي نعمل ديفلوبمون 4 فوا تي كاري باش نلقى 4 تي كاري موان 4 موان 4 شنو ناقصها باش تولي لهنا الريزولتا نتاعنا موان 2 دونك نعاود 4 حطيتها لبرا بالكل حطيت تي كاري موان 1 الدينوميناتور ظهرته الفوق في النوميراتور من بعد نعمل ان ديفلوبمون شوف قداش نزيد دونك نعمل ان Moins ديفلوبمون 2. 4 fois t carré c'est 4 t carré moins 4 moins 4 شنو نزيدها باش نلقى moins 2 لازم نزيد Moins 2. plus 2 1 عطاك plus 2. Plus 2. moins 4 moins 2 تولي moins 6 donc moins 4 نزيدها plus 2 باش نلقى الريزولتا نتاعي النوميراتور moins 2 donc وقتها تولي هذه قد هذه واضحه ليدي باهي Oui. من بعد شنو نعمل كيما عندكم a plus b le tout sur c نجم نعمل a sur c plus b sur c قسمت هذا الكل على t carré moins 1 وحده هذا على t carré moins 1 plus 2 sur t carré moins 1 عندي الحق نقسم donc t carré moins 1 t carré moins 1 باش يتنحى وهكاك يظهر لك ال 4 باش يقعد لك 2 sur t carré moins 1 c'est bon ديما لهنا par identification مع الديكومبوزيسيون اللي عطاها لي الA لهنا ريتوه الكوفيسيون وحده هاكا خرج الA اللي هو كوفيسيون وحده لهنا خرج الA égale 4 ديريكتومون واضح اش قعد لي توا قعد لي 2 sur t carré moins 1 égale هذا الكل b sur t moins 1 plus c sur t plus 1 كيف باش نعمل هنا نجم راهو لهنا تعمل ريدوير من دينوميناتور ويجيك ان سيستيم فيه بي و سي وتحطو اللي مضروب في تي ايكال 0 والكونستانت وحده ايكال 2 من هنا باش نوريكم من دوزيام ميثود باهي تبعوا هنا كيفاش نطلع البي و سي لهنا افيك 2 sur t carré moins 1 نمشي لهنا نشوف الدينوميناتور دو بي لهنا الدينوميناتور نتاع بي وقتاش يسانول هنا وقت اللي t égale 1 t moins 1 وقت t égale 0 وقت t égale 1 نرجع للإكسبرسيون هذايا هاي قدامكم هذايا زدت حليتها t carré moins 1 égale t moins 1 fois t plus 1 égale à b sur t moins 1 plus c sur t plus 1 donc حطيت هذه الكل قد هذه الكل ستار هذايا ومن بعد الدينوميناتور حليته a au carré moins b au carré c'est a moins b fois a plus b ب لهنا قلنا الدينوميناتور نتاع البي هو t moins 1 وقت t égale 0 pour t égale 1 نرجع لهنا للإكسبرسيون هذايا à gauche نمشي نخبي الدينوميناتور نتاع البي كوم سي باش نحي t moins 1 من هنا دونك أول حاجة تحط b égale
شكون الدينوميناتور نتاع البي هو تي موان 1 وقتاش ايكال 0 بور تي ايكال 1 حطيت تي ايكال 1 نرجع ليكسبرسيون هذيا نحي تي موان 1 سي سا لا ميثود كي نحيو تي موان 1 من هنا شو باش يقعد؟ باش يقعد 2 سور تي بلس 1 واضح؟ اش معناها الكتيبه هذيا؟ يعني نعوض التي بال1 كي نعوض التي بال1 شنو نلقى؟ 2 sur 1 plus 1 et 2 sur 2 égale à 1. Donc facilement, on a le B égale à 1. Qui m'a pris dans la première méthode. نمشي de la même manière نخدم باش نطلع السي نقول السي شنو هي الدينوميناتور نتاعو هو t plus 1 وقتاش égal à 0 t plus 1 pour quelle valeur de t وقت t égal à moins 1 نمشي نكتب c نعمل ستار t égal à moins 1 هذا وقت égal à 0 ونمشي نحي t plus 1 من l'expression à gauche كي نحي t plus 1 اللي هو الدينوميناتور نتاع c شو باش يقعد؟ باش يقعد 2 sur t moins 1 et 2 sur t moins 1 نمشي نعوض t بالموان 1 2 sur moins 1 moins 1 2 sur moins 2 égale à moins 1 وهكاك نلقى زاده facilement c égale à moins 1 واضحه la deuxième méthode ولا؟ وي مشو معناتها مشو كي نبداو نحبوا نطلعوا احنا عدد الفوق ديما نحطوا الوطاني سانول و ناحيه الدينوميناتور نتاعو باهي البارتي الاخرى داكور دونك فينالمون تمشي تكتب ليكسبرسيون تاع الاف دو تي نتاعك دونك الاف دو تي سي 4 تي كاري موان 2 sur تي كاري موان 1 ça c'est a اللي هو 4 الب لقيناه 1 والسي لقيناه موان 1 donc voilà l'expression de la fonction f de t d'accord B deuxième question ouais je prends la deuxième question deuxième question oui مسيو نجم نعملها دوزيام ميثود كي يبدا عندي زوز مثلا مش ا بلس ا اكس بلس بي مثلا بلس هذوك اي هذوكم تنوريك في دوتر اكزرسيس شكون اللي تنجم تعملهم شكون اللي لا خاطر ساعات نجموا نعوضوا ببوان فما برشا فازات نجموا نعملوا لا ليميت منا ومنا فما برشا فازات اخرين طو في دوتر اكزومبل نتعرضوا لهم ونشوفوا وقتاش نجم نستعمل ميثود هذيك ساعات كيعطيك اكسبرسيون نجم مثلا يعطيك ا وبي وسي ودي باش تطلع نجم بي ودي تخدمهم بالميثود هذه اللي وريتها لك وسي ودي ما تنجمش تولي تخدمهم دوتر ميثود تعوض بور نعمل نص نص معناتها اي فوالا دونك تو في دوتر اكزومبل نوريك انهم بالضبط نجم تخدم طلع بهم بالميثود هذيا والاخرين تنجم تعوض 1 بوان اكس ايكال 0 تنجم تعمل ليميت منه ومنها دونك فما برشا فازات اخرين باهي خاطر ساعات الميثود الاولانيه كي توحد المقامات تولي طويله برشا ضيع لك نص ساعه ومن بعد تلقى اكزرسيس كامل على 4 بوان وانت ضيعت نص ساعه وساعات تغلط في الكالكول يمشي لك كله غلط فهمت تولي ما عادش افيكاس باهي نتعداو للأهم اللي هو عطانا une expression i de x c'est une fonction qui dépend de x هي في الأصل c'est une primitive 2 exponentielle x moins 3 exponentielle x dx sur exponentielle x moins 2 racine de exponentielle x moins 1 donc لهنا الفونكسيون تاعنا c'est compliqué هكا ولا donc البيوت نتاعنا باش نعملوا un changement de variable باش تولي الفونكسيون تاعنا سي سامبل معناتها تولي ساهله باش نجم نحسب لها البريميتيف نتاعها وديما اون جينيرال ينجم يعطيك اون فونكسيون هكا تمشي تعمل بريميتيف بار بارتي تعمل شونجمون دو فاريابل كيما قلت لكم نجم يجيو لي دو كيستيون بي الحاجه الباهيه لهنا كونوا في لي زيكزارسيس نتاعكم ديما يعطيك شونجمون دو فاريابل حاضر خاطر هذا من اصعب الحاجات دونك ديما باش يعطيكم ان شونجمون دو فاريابل حاضر اللي انت باش تستعمل بي شنو عطانا لهنا عطانا t égale racine de exponentielle x moins 1 هكا ولا تبعوا فيها الناس الكل اي مسيو باهي هذا شونجمون دو فاريابل باش تستعمل باهي تكتب الشونجمون دو فاريابل اللي عطاهولك t égale racine de exponentielle x moins 1 باهي شو باش تعمل هنا لهنا باش تعمل dérivé à gauche par rapport à t
ولهنا باش تعمل dérivé à droite par rapport à x. نبداو بالتي. التي كيما الاكس كيما اليكغاك كيما الزد. التي سي اون فاريابل. شنو هي الديريفي نتاع تي بارابور ا تي؟ سي 1. دونك الديريفي نتاع تي هو 1. ونكتب دي تي. دي تي يعني كوم سي اون ديريف بارابور ا تي. واضحه؟ يعني باش نعمل ديريفي بارابور ا تي. هذاك علاش نكتب دي تي. باهي. ولهنا باش نعمل ديريفي بارابور ا اكس. اول حاجه لازمني نعرف شنو هي الديريفي نتاع راسين دو او. دونك ديما الديريفي نتاع راسين دو او سي او بريم سور 2 راسين دو او. الاو نتاعنا هو اكسبونونسيال اكس موان 1 باش نعملو ديريفي سور 2 راسين دو او هو بي. واضحه لهنا؟ دونك سي او بريم exponentielle x moins 1 sa dérivée sur 2 racines de e. B. La dérivée de exponentielle x par rapport à x, c'est exponentielle x, et la dérivée de moins 1, c'est 0. Donc, il faut que je te donne exponentielle x sur 2 racines de exponentielle x moins 1 dx. Allez, dx, on dérive par rapport à x à droite. B. 1 fois t, bien sûr, je t'attine t. 1 fois dt, je t'attine dt. B. ديما لهنا نحاول نرجع للاكسبرسيون تاع اي دو اكس الاولانيه بالكل باش نشوف روحي شنو لقيت شنو ما لقيتش باش نعوض. لهنا راهو البوت نتاع الشونجمون دو فاريابل باش الفونكسيون الكلها ما عادش ال ديبون دو اكس باش تولي ال ديبون اونيكمون دو تي بكلها باش تولي ديبون دو تي هكا هاو. حتى دي اكس لازمك تبدلو بحاجه فيها دي تي. واضحه؟ هذا البوت نتاعنا. باهي نشوفوا لهنا شنو لقينا شنو ما لقيناش. لهنا شنو لقينا؟ لقينا exponentielle x fois dx sur 2 racines de exponentielle x moins 1 égale à dt. باهي نرجع للاكسبرسيون تاع i de x. dx déjà موجوده. مازال يا اخي زون 40 minutes. مازال توصي نعاودو علاش ما نعملوش على جوجل ميت؟ ديجا باش تعمل انغيسترومون. باهي جوست غنكملو هذه. باهي مازالو لنا 10 minutes. هاي تابعوني. دونك dx sur شوفوا لهنا dx fois exponentielle x sur racine de exponentielle x moins 1. هذه الكل exponentielle x fois dx sur racine de exponentielle x moins 1. هاي موجودة. تراو فيها ولا؟ هاي. شنو الزايد لهنا؟ مش فما 2 زايدة؟ حتى راسين اخرى زايده هذيك راسين زايد. باهي شوفوا لهنا عندنا دي اكس موجوده هاي اكسبونونسيال اكس موجوده هاي وراسين دو اكسبونونسيال اكس موان 1 هاي. دونك شنو هي الزايد لهنا؟ الدو فاش نضربو؟ في الدي تي. دونك 2 فوا دي تي قداش تجينا 2 فوا دي تي؟ باش تجينا اكسبونونسيال اكس دي اكس سور راسين دو اكسبونونسيال اكس موان 1. واضح ولا؟ واضحه. دونك نرجع لهنا للاي دو اكس. هاي اي دو اكس كامله. هذايا اكسبونونسيال اكس فوا دي اكس سور راسين دو اكسبونونسيال اكس موان 1. هذا الكل باش نعوضو تو 2 دي تي. شكون ما فهمش لي دي نعوض له. دونك هذا الكل باش نعوضو ب 2 دي تي. قعد لي تو قعد لي كان اكسبونونسيال اكس موان 2 وقعد لي 2 اكسبونونسيال اكس موان 3. هذوما باش نشوف كيفاش نخدم. واضحه لا بروميير بارتي ولا؟ شكون ما فهمهاش هذايا؟ واضحة. شكون ما فهمهاش نعاود له؟ اي نعم مسيو. باهي التي
égale à racine de exponentielle x moins 1. Et là, il y a changement de variable, هو عطاه لك من الأول باش تستعملو. تمشي dériver t par rapport à t. قداش الديريفي نتاع t؟ ولا dt. علاش dt؟ خاطر on dérive par rapport à t. ونجي لهذه نعملها dériver par rapport à x. Donc, racine de u, sa dérivée c'est u' sur 2 racines de u. Donc, dérivée de exponentielle x moins 1, c'est exponentielle x sur 2 racines de u. C'est bon? نرجع للإكسبرسيون نشوف روحي باش نجم نعوض. Donc, في l'expression تاع i du x, عندي exponentielle x dx sur racine de exponentielle x moins 1. هكا ولا؟ هذا هي الكل بارابور اللي انت لقيته باش تعوض. انت لقيت دي تي هي ايجال هذا الكل. وانت عندك exponentielle x dx sur racine de exponentielle x. شنو زايد لهنا؟ مش ترى في الدو زايده؟ ما عندناش دو في الاكسبرسيون تاع دو اكس. دونك الدو هذا تضربها في الدي تي. دونك شو ولات دو دي تي هي exponentielle x fois dx sur racine de exponentielle x moins 1 اللي هي هذه الكل موجوده في الاي دو اكس. دونك هذه الكل باش نعوضها هذه الكل بالدو دي تي. واضح ولا؟ مسيو معناه هو ديما يعطيها لنا تي. التي ديما يعطيه لك شونجمون دو فاريابل، وانت البوت نتاعك بالاكسبرسيون اللي عطاها لك بكلها بالاكس باش تبدلها لكلها بالتي، حتى الدي اكس يتبدل دي تي. مازلنا ما كملناش راه سا سي بور لو مومون. لقينا باش نعوضوا هذا الكل اللي بالاحمر باش نعوضوه بدو دي تي. هو قدامكم. اش قعد مازال؟ مازال اكسبونونسيال اكس موان 2 ومازال 2 اكسبونونسيال اكس موان 3 باش نعوضوهم زاده بحاجه كي ديبون دو تي. سي بون؟ مسيو وي قل. مسيو كي نجمو نخدمو شانجمون دو فاريابل ميثود واحده اخرى. مثلا مسيو هو عطينا تي هذيك ايكال راسين دو اكسبونونسيال اكس موان 1، معناها نخرج اكس ان فونكسيون دو تي ونحسب الديريفي تاع اكس نلقاه ان فونكسيون دو تي، وبعديك كدي اكس نمشي نعوضها باللي حسبته. ليه تبعني انا باش نكمل هيك. باش نوريك كيفاش تكمل تخدم بالاكسبونونسيال. تبعني باهي. انا لهنا شنو هي البوت نتاعي؟ اش مازال لي؟ اكسبونونسيال اكس موان 2 ما نعرفوش و 2 اكسبونونسيال اكس موان 3 هكا ولا؟ نرجع للتي. ما هذه تي قداش التي؟ راسين دو اكسبونونسيال اكس موان 1 هكا ولا؟ كيفاش نخلط الاكسبونونسيال؟ اول حاجه فما راسين قدامي، شنو نعمل منها ومنها؟ اوكي دونك تي كاري باش تجينا اكسبونونسيال اكس موان 1 هكا ولا؟ كيف نلقى اكسبونونسيال اكس؟ نعمل تي كاري بلس 1. اي وبعد مسيو باش تخرج الاكس انا قصدت معناها تركب عليهم ليلين الزوز. باهي طبعا ما نستحقش باش نخرج اكس لهنا، حاجتي كان باكسبونونسيال اكس. فهمتك مسيو، اما جست انا معناها باش ما نبقاش باش نلوج عدي اكس الفالور نتاعها قداش ان فونكسيون دو تي، معناها ما تعديش بالليتاب اللي خدمتها انت الفوق. ليتاب اللي خدمتها انا في ساعه تلقاها، اما انت لهنا باش تابليكي الان باش ديك الان نتاع هذه كمان فهمت؟ تبعني ياك اكسبونونسيال اكس شنو نستحقوا؟ لان اكسبونونسيال اكس باش نقصوا منها شنو؟ 2 ولا؟ لقينا اكسبونونسيال اكس هي تي كاري بلس 1. اكسبونونسيال اكس كي نقص منها 2 نقصوا منها 2 نقصوا منها 2 كي نقص منها 2 اكسبونونسيال اكس موان 2 وكي نقص منها 2 باش تجينا تي كاري موان 1. واضحه ليدي؟ لقيت اكسبونونسيال اكس اللي هو تي كاري بلس 1 ومن بعد اكسبونونسيال اكس نستحق نجم تورا لهنا اكسبونونسيال اكس تعوضوا راه باش تعوض اكسبونونسيال اكس لهنا كتحب تي كاري بلس 1 تي كاري بلس 1 بلس 1 موان 2 جينا تي كاري موان 1 هذه الكل هاي تفهمنا؟ وكذا سي بون سلكناها عوضناها هذه الكل تي كاري موان 1. هاي تقعد لنا الفوقانيه 2 اكسبونونسيال اكس موان 3 كالعاده. نرجع للاكسبونونسيال اكس قد لقينا الاكسبونونسيال اكس تي كاري بلس 1 هاي كتبتها اجوش. فاش نضربها الاكسبونونسيال؟ نضربها في 2. كي نضربها في 2 باش نضرب هذا في 2 هذا في 2 باش تجينا 2 تي كاري بلس 2. شنو نقص منها؟
moins 3. 2 exponentielle x moins 3. هذا الكل نقص منه moins 3. شو باش نلقى؟ باش نلقى 2 t carré moins 1. دونك هذه الكل باش نعوضها 2 t carré moins 1. هاك عوضتها لوطا. اللوطانية بالكل في الدينوميناتور exponentielle x moins 2 باش نعوضها t carré moins 1 هيك. وهذه الكل اللي دورتها exponentielle x dx sur racine d'exponentielle x moins 1 قلنا قبيلة أول حاجة باش نعوضوها بال 2t. فوالا عوضتها بال 2t. وليت بكلها dépend de t. كي نعمل ديفلوبمون لهنا 2 fois 2 t carré شو نلقى؟ 4 t carré. Et 2 fois moins 1 شو نلقى؟ moins 2. وبكلها على t carré moins 1. وباش تفكركم شكون هي هذه الكل 4 t carré moins 2 sur t carré moins 1. بالفونكسيون الأولى. فوالا هذاك علاش l'exercice تبع بعضه. دونك هذه الكل سي l'expression de f de t من الأول بالكل. هذاك علاش مسيو في لي زيكزيرسيس ديما يعطيونا دو فونكسيون. Bien sûr, bien sûr. Donc i de x هذه fonction compliquée. عملنا un changement de variable باش نرجعوها une fonction assez simple f de t. حتى f de t زاد compliqué عاولنا باش نعملوا لها décomposition. عملنا لها décomposition ولقيناها ال a و b و c. Donc f de t باش نعوضها 4 plus 1 sur t moins 1 plus moins 1 sur t plus 1. واضح؟ Voilà عوضت f de t. توا باش نعمل primitif par rapport à t. شنو هي primitif نتاع une constante نزيدها t. Qui ma primitive de a c'est ax par rapport à x, par rapport à t c'est a fois t, donc 4t. Et de la forme u' sur u. Je ne dérivé de t moins 1. مش 1 par rapport à t. مش هذه u هذه u'. Donc de la forme u' sur u. Sa primitive ln de valeur absolue de t. Donc ln de valeur absolue de t moins 1 moins. وهذه زيتا فما moins. وهذه u هذه u'. Donc ln de valeur absolue t plus 1. في الاخر